سياحية دعوية حيوية نوعية، سياحية دعوية حيوية نوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. هي للأسرة كالشمعة تجمعكم أجمل جمعة، يا من ترجون المتعة ببرامج إسلامية جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، ونصلي ونسلم على أشرف خلقه محمد وعلى آله وصحبه وإخوانه. حياكم الله وبياكم وبارك في خطاي وخطاكم. أسأل المولى أن نكون وإياكم والأخوات الكريمات من الذاكرين الله كثيرا والذاكرات. أحييكم بتحية الإسلام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشكر الإخوة الذين قاموا على هذا الملتقى المبارك وعلى هذا المكتب المبارك، وأشكر الحضور، وأشكر كل من ساهم ودعم وأعلن ونادى لهذه الرياض، رياض الجنة. أسأل الله أن يزين الإيمان في قلوبنا وأن يكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أناس تحيا وأناس تموت، وأكثر الناس عن الموت غافلون. ينادينا نبينا عليه الصلاة والسلام، يذكرنا يوجهنا حتى لا تنسينا الدنيا، فيقول أكثروا من ذكر هادم اللذات. هادم اللذات وقاطع الراحات وجالب الكريهات، إنه فراق الأحباب وانقطاع الأسباب ومواجهة الحساب. ذكر الموت حياة، ذكر الموت حياة، ذكره يحييك للنجاة، ذكره يحييك لتحيا مع الله. ونسيان الموت غفلة، نسيان الموت بعد وحرمان. ومن استحيا من الله حق الحياء لم يغفل عن الموت ولا عن الاستعداد للموت. وقد قالها عليه الصلاة والسلام: من استحيا من الله حق الحياء فليحفظ الرأس وما وعى، وليحفظ البطن وما حوى، وليذكر الموت والبلاء. ومن أراد الآخرة ترك زينة الحياة الدنيا. وما ترك عليه الصلاة والسلام، ما ترك فرصة إلا ذكر أصحابه بالموت، إلا ذكرهم بالموت وما بعده. يقول البراء بن عازب رضي الله عنه وأرضاه، يقول البراء بن عازب رضي الله عنه وأرضاه: بينما نحن مع النبي عليه الصلاة والسلام إذ أبصر جماعة فقال: على ما اجتمع هؤلاء؟ قيل: على قبر يحفرونه. قال: ففزع النبي صلى الله عليه وسلم وقام بين يدي أصحابه مسرعا حتى وقف على القبر فجثى عليه. قال البراء: فاستقبلته من بين يديه لأنظر ما يصنع، فاستقبلته من بين يديه لأنظر ما يصنع عليه الصلاة والسلام. يقول: فبكى، بكى عليه الصلاة والسلام حتى بل الثرى من دموعه، ثم أقبل علينا فقال: أي إخواني، لمثل هذا اليوم فأعدوا، لمثل هذا اليوم فأعدوا. وهكذا سار السلف من بعد نبيهم عليه الصلاة والسلام، يذكرون الموت ويذكرون الناس بالموت. فهذا أويس القرني رحمه الله يخاطب أهل الكوفة قائلا: يا أهل الكوفة، توسدوا الموت إذا نمتم، واجعلوه نصب أعينكم إذا قمتم. فيا حسرته، يا حسرته على من لم يتذكر ويذكر، يا حسرته على من لم يتذكر ويذكر. إن في ذكر الموت أعظم الأثر في إيقاظ النفوس وانتشالها من غفلتها. عباد الله، أحبتي في الله، يا شباب، من استعد للموت جد في العمل وقصر الأمل. يقول اللبيدي: رأيت أبا إسحاق
رأيته في حياته يخرج ورقة يقرأها دائما، رأيته يخرج ورقة يقرأها دائما، فلما مات نظرت في الورقة فإذا مكتوب فيها: أحسن عملك فقد دنا أجلك، أحسن عملك فقد دنا أجلك. والله ثم إنه والله إن الذي يعيش مترقبا للنهاية يعيش مستعدا لها، فيقول عند الموت ندمه وحسراته. إن الذي يعيش مترقبا للنهاية يعيش مستعدا لها، فيقول عند الموت ندمه وحسراته. متى تستيقظ القلوب؟ متى تستيقظ من سباتها؟ متى تنزجر النفوس عن التمادي في غيها وشهواتها؟ نذكركم هذه الليلة، نذكركم بالحياة بماذا؟ بالموت ليزداد الصالح في صلاحه. نذكركم في هذه الليلة بماذا؟ بالحياة، بالنجاة. نذكركم بالموت ليستيقظ الغافل قبل حسرته وقبل مماته. نذكركم بالحياة مع الله، نذكركم بالموت لتعلمون قيمة الحياة إذا ذهبت في لحظة. أناس يأتون وأناس يرحلون، أرحام تدفع وأرض تبلع، والناس غافلون ولا يستيقظون إلا عند معاينة الموت وسكراته. إن الحياة على ظهر هذه الحياة موقوتة محدودة، وستأتي النهاية يا عبد الله، والله ستأتيك النهاية حتما. سيموت الصالحون، سيموت الطالحون، ويموت المتقون، ويموت المذنبون، ويموت الأبطال المجاهدون، يموت الجبناء القاعدون، يموت الشرفاء الذين يعيشون للآخرة، ويموت الحريصون الذين يعيشون لحطام ومتاع الحياة، يموت أصحاب الهمم العالية، ويموت التافهون الذين لا يعيشون إلا من أجل شهوات الفروج والبطون. يقول الله: كل من عليها فان. نعم، كل من عليها فان، كل نفس ذائقة الموت. ستموت، والله ستموت، إنك ميت وإنهم ميتون. ستموت وإن أمضيت سنوات، ستموت وتموتين وخيتي وإن أمضيتم سنوات، ستموت وإن كنت من الأغنياء والملوك، ستموت حقيقة لا مهرب منها، حقيقة شرب من كأسها العصاة والطائعون، وشرب منها الأنبياء والمرسلون، وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. فكل سيموت، الكل سيموت إلا ذو العزة والجبروت، كل شيء هالك إلا وجهه. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم، ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. هكذا هو الموت، لا يعرف الصغير والكبير، هكذا هو الموت، لا يعرف الذكر والأنثى، هكذا هو الموت، لا يعرف القريب والبعيد، هكذا هو الموت، لا يعرف الشيبة والصغير. رجل أعرفه والله، اتصلت به قبل أيام فذكر لي أن موعد تقاعده من عمله قد اقترب، وكان يرددها ويقولها: الحمد لله سأتفرغ لعائلتي وسأعمل كذا وكذا. فبدأ يحدثني عن تخطيطه لمستقبله وعن وضعه الجديد، حتى جاء ذلك اليوم، وكل يتمنى وكل يأتي بالآمال والأمنيات، لكن إذا جاء الأجل، حتى جاء ذلك اليوم يوم تقاعده من عمله، تقاعد من عمله، ففرحت زوجته وبنياته حيث سيكون معهن، يلازمهن ولا يفارقهن، بل سيتفرق لمطالبهن وحاجاتهن. وها هو أول صباح يقبل عليه، وإذا بابنته فرحة مسرورة تردد: يا أبي اليوم أنت الذي ستأخذني إلى المدرسة، لن أذهب مع الحافلة، لن أذهب مع الباص. فاحتضنها وهو يقول: نعم، اليوم أول يوم لي معكم بعد التقاعد، سأخذك أنت وأخيتك إلى المدرسة، هيا يا ابنتي. ذهب بهن وأنزلهن، فقال لها وهي تقبل رأسه: انتبهي على أخيتك، انتبهي عليها وسأنتظركن عند الخروج. فقالت: حفظك الله لنا يا والدي. عاد الأب إلى بيته، عاد إلى زوجته، عاد وهو لا يدري ماذا يخبئ له القدر. عاد وإذا بزوجته قد أعدت الإفطار، جلس يفطر ويتحدث معها عن مستقبل البيت والبنات. وفي هذه اللحظات والباب مفتوح، وإذا زائر غير مرغوب به يدخل من غير استئذان، يدخل فينتقل هنا وهناك،
يختار من؟ يختار من؟ يصل إلى صاحب الدار، يصل إلى الزوج فيقف عند رأسه، والزوج ينهض يريد أن يغسل يديه بعد إفطاره، نهض وهو لا يعلم أن أجله قد دنا، وما هي إلا لحظات، وإذا به يسقط على الأرض حتى تغير لونه وغارت عيناه، مال عنقه ولسانه، وإذا بزوجته تنهض مفزوعة تستنجد بالجيران، تتصل بالإسعاف، تقف عند رأسه تهون عليه، تعطيه من الماء وهو يئن ويشتكي، فيقلب بصره في من حوله، وجيرانه ينظرون ما يقاسيه من كرب وشدة، لكنهم عن إنقاذه عاجزون وعلى منعه لا يقدرون. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون، وإذا ببصره يرتفع إلى السماء وهو يصارع الموت، يتذكر زوجته وبنياته وما خلف في هذه الدنيا، يتذكرهن وهن في المدرسة، من يأتيهن عند خروجهن، من يعولهن من بعده، من يرحم ضعفهن، من يجبر كسرهن بعد الله، فتستولي عليه الأشجان والأحزان، يحمل على الإسعاف، ولكن هيهات هيهات لكل شيء إذا ما تم نقصان، فلا يغر بطيب العيش إنسان، فلا يغر بطيب العيش إنسان، هي الأمور كما شاهدتها دول، من سره زمن ساءته أزمان، يا لها من لحظات وقد كان يعد لمستقبله ولا يدري متى لحظته وساعته، يا لها من لحظات عصيبة حين اقتلعت السعادة أطرابها من رحاب ذلك البيت المسلم المبارك، يا لها من لحظة مؤسفة وبنياته ينتظرن عند بوابة المدرسة ولا يعلمن أن الموت قد أخذ والدهن. هذا هو الموت، هذا هو الموت، لا يعترف بالأوقات ولا ينتظر الأحوال. مات فلان ابن فلان، مات فلان ابن فلان، تذكر أيها الغافل الله، تذكر وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد، تذكر قبل أن يقال لأهلك أحسن الله العزاء وجبر الله المصاب، قبل أن يزورك الزائر الأخير، لحظات لم يسلم منها عليه الصلاة والسلام، وقد كان بين يديه ركوة فيها ماء، فأخذ يدخل يده المباركة فيها ويمسح بها وجهه وهو يقول لا إله إلا الله، إن للموت لسكرات، ثم نصب يده وهو يردد إلى الرفيق الأعلى، إلى الرفيق الأعلى حتى قبض ومالت يده. إنه الموت يا شباب، يا أخياتي، إنه الموت يلاقيكم في أي مكان تكونون، ستموتون، كل باك سيبكى، كل ناع سينعى، كل مذكور سينسى، ليس غير الله يبقى. تذكر أن من عاش مات ومن مات فات، وكل ما هو آت. من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت. إن حياتك إنما تبدأ بعد مماتك، تبدأ بعد مماتك، لا سبيل للخلود في هذه الحياة. كن على يقين، كوني على يقين، لا سبيل للخلود في هذه الحياة، فالكل سيموت. من سيتحدى الموت وسكراته؟ من سيطيق القبر وظلماته؟ والله لا نجاه إلا أن يكون العبد في دنياه، لا نجاه إلا أن يكون العبد في دنياه طائعا وبشرعه عاملا، لا نجاه إلا أن تكون من الذين تقربوا إلى الله، إلا أن تكون من الذين تواصوا على الحق، تواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. زوجة صالحة، زوجة صالحة كانت حياتها بين الصيام والقيام، تردد دوما على جاراتها، تتردد دوما على جاراتها وقريباتها بالدعوة والأشرطة والكتيبات، همها دعوتهن وتوبتهن. ويعرف عن هذه الزوجة عظيم برها بأمها. كانت هذه الزوجة تقوم الليل قياما عجيبا. يقول زوجها، يقول كانت تبدأ بالقيام، اسمعنا يا نساء، اسمعنا يا نساء الغفلة، اسمعنا يا نساء القنوات والمسلسلات،
كانت تبدأ بقيامها بعد أن ينام أطفالها، كانت تبدأ عند 12 ليلا حتى الفجر، حتى الفجر. اسمعوا يا رجال، يقول زوجها، يقول والله لا أذكر أنها قامت ليلة إلا بعد أن تستأذن مني، حتى لو كنت خارج البيت كانت ترسل علي بالجوال تستأذنني بقيام الليل. يقول لي معها الآن 10 سنوات، من كثرة محافظتها على صيام الخميس أصبحت أصوم معها. يقول وفي أحد الأيام تعبت والدتها، تعبت وأدخلت المستشفى بالرياض، وبدأت تلح علي أن تزور والدتها. طلبت من أختي أن تبقى مع أبنائي لأسافر أنا وزوجتي لتسلم على والدتها في الرياض. وعندما أردنا أن نخرج من الدمام ذاهبين إلى الرياض وقبل السفر يقول أخذت تودع أطفالها وتقبلهم وهي تبكي، أول مرة تفارق أطفالها. ذهب الرجل بأهله فكانت بارة بأمها، كانت مع أمها لا تفارقها. يقول وفي طريق عودتهم جاء الأجل المحتوم. وعد الله لا يخلف الله وعده، ولكن أكثر الناس لا يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. انحرف إطار السيارة، أصيب الزوج بالنعاس فانحرف إطار السيارة، فانقلبت السيارة ووقعت المرأة على رأسها. خرج زوجها من السيارة، وقف على زوجته، وقف عليها وهي في سكرات الموت، والله يحدثني ويقول كانت تردد لم أسمع منها إلا لا إله إلا الله محمد رسول الله. يقول وأنا ممسك بها أريد إنقاذها وهي تلفظ أنفاسها، فبدأت تردد أريد أن أرى أبنائي، أريد أن أراهم، ثم تعود وتقول لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، وهو يصبرها ويردد عليها لا بأس، هوني عليك. اتصلت بالإسعاف وهم في الطريق، فتمر اللحظات ولسانها لم ينقطع من ذكر الله، حتى نظر إليها وقد شخص بصرها ومالت يدها، وانحنى رأسها وهي تردد لا تنساني من الدعاء. وكانت تقول وأسألك بالله هل أنت راض عني؟ فيقول والله إني عنك راضي. ثم قالت أبنائي، الله في أبنائي، الله بهم، الصلاة علمهم الصلاة، أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة. اللهم ارحمنا عند الموت، ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة. وعد الصدق الذي كانوا يوعدون. عاد الرجل وحده إلى الدمام، دخل بيته وهو لا يعلم ماذا سيقول لأطفاله. دخل إليهم وهم يركضون إليه، هذا يقفز عليه ويحتضنه فرحا، والآخر يمسك بيده ويقبلها، وثالث ذهب إلى السيارة ظنا أن والدته تأخرت لحمل الحقائب والهدايا، وإذا بهم يتسمرون أمامه، والسؤال يراه بأعينهم فينظر إليهم وهم ينظرون، يتأمل في وجوههم وهم يتأملون. فماذا يقول؟ الموقف رهيب واللحظة أسيفة، فإذا بابنته تنادي وتلتفت: أماه، أين أمي؟ أين أماه؟
فأجابها بقلب منفطر: أمك في مكان طيب بإذن الله، أمكم سوف ترونها. فتقول: أين هي؟ لا بد أن أرى أمي. صرخوا جميعا في وجهه، صرخوا: أين والدتنا؟ أماه، أماه أين هي؟ فيا لها من لحظة مؤلمة، انهار والدهم ولم يتمالك نفسه بينهم، لم يجد جوابا إلا البكاء. بكى بكى وهو يعلم أنه لا يستطيع أن يرد الموت. لا إله إلا الله، هذا هو الموت، هذا هو الموت. سيأخذك من بين أبنائك ينظرون إليك، فماذا عساهم أن يفعلوا؟ هذا هو الموت يا أخيتي، سيأخذك من بين بنياتك. هذا هو الموت، لا يعرف الأحوال ولا يوقفه مكان أو زمان. هذا هو الموت، تكون بين يدي والدتك وفجأة تنتقل أمك وتموت، ثم تعود إلى بيتك تريد أن ترى رسمها، تناديها: أماه أماه، ولا تسمع لها صوت. إنه الموت أعظم المواعظ وأبلغها، أول خطوة إلى الآخرة، فمن مات قامت قيامته. يقول صلى الله عليه وسلم: القبر أول منازل الآخرة. فيا من تتحدى الموت ونسيت اللقاء، كم ظالم تعدى وجار وما راعى الأهل ولا الجار، حل به الموت فحل من حلية الإزرار. فاعتبروا يا أولي الأبصار، خرج المغرور من الدنيا ما صحبه سوى الكفن إلى بيت البلا والعفن. لو رأيته قد حلت به المحن وتغير ذلك الوجه الحسن. أفق من سكرتك يا أخي، أفيقي أختاه، أفيقي أختاه. إلى متى تترددين في حفظ القرآن؟ إلى متى وأنت لا تبالين بحفظ المسلسلات والأغاني والأفلام؟ أفق من سكرتك يا أخي، وتحقق أنك عن قريب راحل. يا سالكا طريق الغافلين، يا راضيا بطريق الجاهلين، متى ترى هذا القلب القاسي يلين؟ متى تبيع الدنيا وتشتري الدين؟ ليت شعري بعد الموت أين تذهب، رحم الله من اعتبر وتأهب. ليت شعري بعد الموت أين تذهب، رحم الله من اعتبر وتأهب. أين الحبيب الذي كان وانتقل، أين كثير المال وطويل الأمل، أما خلا كل في لحده مع العمل. أين من تنعم في قصره، أليس في قبره نزل. لو تعلم كيف غدا وصار. يا نائما يا غافلا، أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ إنما هي جنة أو نار، جنة أو نار. فاعتبروا يا أولي الأبصار، كأنك لم تسمع بأخبار من مضى. كم أنذرك الموت يأخذ أقرانك من حولك وأنت ساه ولاعب. أفق من سكرتك يا أخي، تذكر نزول حفرتك، تذكر هجران الأقارب، تذكر لأنسل نطقت بالآثام. كيف غفلت عن قول رب الأنام؟ اليوم نختم على أفواههم. لأيدي امتدت إلى الحرام. كيف نسيت قول الملك العلام وتكلمنا أيديهم؟ لأقدام سعت في الإجرام. كيف لم تتدبر وتشهد أرجلهم؟ لأناس يصرون على المعاصي والآثام فماتوا على المعاصي والعصيان. يا حسرتاه على من سيختم له بالسيئات، يا حسرتاه على من لا يزال بالمعاصي والبعد عن الصلوات، يا حسرتاه على من لا يزال بالآثام والمحرمات. والله يحدثنا أحد رجال الأمن يقول: دخلنا على رجل في شقته، يقول: وإذا برائحة من خارج الشقة، رائحة نتنة عفنة. يقول: والله دخلنا فرأينا ذلك الرجل الملقى على الأرض وبجانبه إبر المخدرات.
وقد مات قبل أيام ولم يعلم به أحد ولم يصلي عليه أحد. يقول جسمه قد غطاه النمل والدود، وقد تعفنت رائحته من خارج شقته. لا إله إلا الله. أي حياة قضاها، أي ميتة ماتها. ماذا أعددت يا أخي لموتتك؟ ماذا أعددت؟ أكثير من صلاة، أكثير من قراءة قرآن، أم اعتكاف على القنوات والمسلسلات، أم تضييع بالأوقات في الأسواق والمجمعات؟ يا عبد الله، يا أمة الله، كل سيموت على ما كان عليه، كل سيموت على ما اعتاد عليه. شتان والله شتان بين من يموت على المعاصي والخذلان وبين من حياته في كلام الرحمن. شتان والله شتان بين من حياته طاعات وقربات وبين من حياته لعب وبين من حياته لعب وغيبة ونميمة وبهتان. شتان بين ذلك الشاب بين ذلك الشاب الذي وجد في شقته على إبر المخدرات فكانت خاتمة سيئة، وبين هذا الشاب الذي نعرفه والله من الشباب الخير ممن أصبح وقته لله وفي الله منذ أن عرفناه، وهو لا يعرف الخروج من المسجد بين صلاة المغرب حتى العشاء، لا يخرج من المسجد بعد صلاة المغرب حتى العشاء. والله إلى الآن أعرف أن له 5 سنوات قد قطع على نفسه أن لا يخرج من المسجد بعد أن يصلي المغرب حتى ينتهي من صلاة العشاء، فيجلس بين الصلاتين، يجلس لله لذكر الله تقربا إلى الله وحفظا لكتاب الله. وفقه الله ووجد ثمرة ذلك في حياته وسلوكه. يجلس مع الشباب حين يجلس، فما أن يؤذن للصلاة، ما أن يسمع الله أكبر يقف ويخرج من بين الشباب وكأنه لا يعرفهم. والله كأن هذا النداء يناديه هو فقط. علمنا والله أنه من أولياء الله، نحسبه كذلك ولا نزكي أحدا على الله. فقد أحب الله وأحبه الله ووفقه للطاعات والقربات. إذا جلس مع أصحابه، إذا جلس في المجالس أصبح يداوي القلوب بذكر علام الغيوب. فقد أحبه الله وأحبه من تعرف عليه. إذا جلس معهم ذكرهم بالله ووعظهم من مواعظ رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول أخو هذا الشاب، يقول أخي عجيب في البيت إذا كانت ليلة الخميس، يقول كان يصوم ذلك اليوم، يقول لا أذكر أن مر الخميس ولم يصوم. يقول عجيب، كانت إذا جاءت ليلة الخميس يطول في قيامه أو يطول في قيامه، فكان كثيرا ما يبدأ إلا عند 2 أو 1 ليلا حتى قبيل الفجر بلحظات. يقول والله لن أنسى تلك الليلة عندما أرادت والدتي أن أذهب بها إلى زواج أحد الأقارب في صالة الأفراح، ولم يخلو من المنكرات، وهو يعلم أن أمي لا زالت على غفلتها كبقية كثير من النساء. تذهب، لا تستطيع أن تذهب فقط وقد علمت أن هناك منكر، تذهب وتبارك فقط وترجع إلى بيتها، أو تتصل بالهاتف أو تأتيهم في اليوم الثاني. لا، تذهب بعضهن إلى المنكرات وإلى الأغاني وتصفق بيدها بل وترقص. فيا الله تغضب الله، الله يرى، الله يسمع وهي لا تبالي. ثم بعد ذلك انظروا كيف تنصرف عن الطاعات والقربات بهذه الآثام والموبقات والمحرمات. يقول أرادت والدتي أن أخذها إلى صالة الأفراح لزواج أحد الأقارب الذي لا يخلو من منكرات. خرجت أنتظرها، يقول والله وقفت جلست في سيارتي أنتظر والدتي، فلما تأخرت عدت إلى البيت. دخلت البيت فإذا بها قد أقعدها الأنين والبكاء، فإذا بها بالقرب من غرفة أخي، اقتربت منها وأنا أقول لها لقد تأخرت، فتشير إلي بيدها لن أذهب، كأنها تقول لن أذهب
يقول نظرت إليها وأنا أقول لها يا سبحان الله ما الذي منعها، ما الذي منعها؟ وإذا بي أقترب من غرفة أخي وأسمع ما كانت تسمعه. سمعت الذي أبكاها ومنعها، والله سمعت الذي أبكاها ومنعها، سمعت الذي جعلها لم تذهب للمنكرات. لقد كان أخي قائما يصلي ويدعو ويلح ويبكي بين يدي ربه، فقد كان دعاؤه ربي كم تعلم ضعفي بين إخوتي، يا ربي كم تعلم ضعفي بين إخوتي ووالدي ووالدتي، فإني أشكو إليك ضعفي. يا ربي كم تعلم أن والدي قليل في دعوتي، فاللهم أعني على هدايتهم ودعوتهم لطاعتك ومحبتك. اللهم إني أسألك بحبي إليك، اللهم إني لا أملك إلا حبك، فأسألك بحبك أن تشرح صدورهم. ربي جنب والدتي ما يغضبك. هكذا كان دعاؤه، اللهم ربي جنب والدتي ما يغضبك وحبب إليها طاعتك. هكذا كان دعاؤه والله، هكذا كان همه والله، هكذا كانت حياته التي بها وجد سعادته. والله لا أذكر بعدها أن والدتي خرجت إلى ما يغضب الله، والله لا أذكر بعدها أن والدتي خرجت إلى ما يغضب الله، بل كانت تردد من ترك شيئا لله عوضه الله خيرا منه. فكانت تقول والله لقد عوضني الله، لقد وجدت السعادة وجدتها. فهنيئا لهذا الشاب، وهنيئا لكل شاب أقبل على الله، وهنيئا لكل شاب نشأ في طاعة الله، هنيئا لكل شاب سيحسن الله له بالختام. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا هل يخاف من الموت الذي تتنزل عليه الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا؟ إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا. نعم لا تخافوا من الموت، نعم لا تخافوا من سوء الخاتمة، ألا تخافوا ولا تحزنوا، وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. اسمع وتدبر، اسمع وتذكر، اسمع وتفكر. اسمعي أخيتي اسمعوا. أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون، ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون. فيا ابن العشرين كم مات من أقرانك وتخلفت، يا ابن الثلاثين أدركت الشباب فما تأسفت، يا ابن الأربعين أدركت الشباب فما اتعظت وما تأسفت، يا ابن الأربعين ذهب الصبا وأنت عن اللهو قد عكفت، يا ابن الخمسين أنت زرع قد دنا حصاده، لقد تنصفت 100 وما أنصفت، يا ابن الستين هيا اشتري الكفن، هيا إلى الحساب فأنت على معترك المنايا قد أشرفت. ماذا قدمت وماذا أخرت؟ يا ابن 80 و70 والله لا عذر لك فقد أعذرت. والله وأقسم بالله أني سأموت وأنت ستموت، والله ستحملين يا أخيتي، والله ستحمل على الأكتاف، والله ستودع في قبرك، فماذا قدمت؟ ستسأل عن نور الصلوات، أين صلاة الفجر؟ هل أنت ممن هو في ذمة الله فيصليها في كل يوم؟ هل أنت ممن هو في حفظ الله فيصليها في كل يوم؟ ستسأل عن نور الطاعات، نور القرآن الذي هجرته. يا حسرة على من هجر القرآن
والله ستحمل على الأكتاف. من عاد إلى بيته اليوم سيأتي يوم ولن يعود. من عاد إلى بيته وقد وضع قريبا له أو أبا أو أما أو ولدا وقد وضعه في لحده، سيأتي يوم الله ولن تعود. ستكون أنت ممن أوضعوه وأودعوه في قبره ونسوه. والله سينسونك، والله سينسونك، كل سينساك ولن يذكرك إلا عملك الصالح. ما دمت تدري أن النفس قد يخرج ولا يعود، ما دمت تدري أن الموت هائل وخطره عظيم، ما دمت تدري أن الناس في غفلة وله، فليتك تقف على القبر، ليتك تقف على القبر وتلتفت يمنة ويسرى، تذكر أقرانك الذين مضوا قبلك، تأمل أحوالهم تحت التراب، كيف تبددت أجزاؤهم في قبورهم، كيف ترملت نساؤهم، كيف تيتمت أولادهم من بعدهم، كيف قسمت أموالهم، كيف خلت منهم مساجدهم ومجالسهم، كيف انقطعت آثارهم، وأنت على هذا الطريق تسير، والله تسير وأنت على هذا الطريق صائر، والله صائر. كان عمر رضي الله عنه وأرضاه، كان عمر يردد دائما ويقول: كل يوم يقولون مات فلان، كل يوم يقولون مات فلان ومات فلان، أقول سيأتي يوم ويقولون مات عمر، مات عمر، لكن كيف مات، لكن كيف مات. تفكروا، تذكروا، تيقنوا لموت حق لا بد منه. كان أبو الدرداء رضي الله عنه وأرضاه كان يقول: إذا ذكر الموت فعد نفسك منهم. ما قيمة الحياة أسألك بالله، ما قيمة الحياة أسألك بالله، ما قيمة الحياة إذا لم تكن في طاعة الله والاستعداد للقاء الله. يا شباب، يا شباب، يا شباب، والله لا عزة لكم إلا بدين الله. يا أخياتي، والله لا عزة لك إلا بدين الله. يا من لا تخافين من غضب الله، في الصلاة والأفراح تلبسين العري، وفي الأسواق لا تبالين بغضب الله. يا من توزعين الأرقام ولا تبالين بالنظر إلى الحرام. أما آن الأوان أن تقولين كفى، أما آن الأوان أن تقولين ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق. قولي بلى والله قد آن، قولي كفاني ذنوبا وعصيان، قوليها قبل فوات الأوان. هيا يا أخيتي أعلنيها، أعلنيها توبة نصوحة، ونحن نقبل على رمضان. أسأل الله أن يبلغنا وإياكم رمضان، ونحن نقبل على رمضان على أبواب الرحمات، على أبواب العتق من النيران. أقبلوا على الله، أقبلوا بكثرة الاستغفار، أقبلوا بالتوبة النصوح. شتان والله شتان، شتان بين من يبحث عن العزة في الأغاني والألحان وبين من وجدها في الذكر والقرآن. شتان والله شتان بين من لا يبالي إذا تحرك الندم في قلبه، وبين من إذا تحرك الندم استثمر هذا الندم فجاء مقبلا على الله، جاء مقبلا وهو يعلم قول نبيه عليه الصلاة والسلام: التائب من الذنب كمن لا ذنب له، والذين لا يدعون مع الله إلها آخر، ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق، ولا يزنون، ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب. تب يا أخي، توبي أخيتي، إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. والله لو جئت بالجبال من السيئات سيبدلها الله حسنات. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم
لا تقنطوا، لا تقنطوا من رحمة الله، لا تقنطوا، لأن الله هو من يغفر الذنوب جميعا. والله لو جئت من الجبال من السيئات إلى بشر والله ما غفرها لك، لكن الرحمن يناديك قبل أن تغرغر الروح، يناديك قبل الممات، يناديك قبل الممات. فالله حياؤكم يا شباب، حياؤكم يا شباب، حياؤكن يا فتيات هو الذي سيحول بينكم وبين المعاصي والشهوات. من لم يستحي من الله حق الحياء فلن يردعه كائنا من كان، فالعمر قصير وإن طال، وحسن العمل هو الرصيد. والله لن تخرج الأرواح من الدنيا، والله لن تخرج الأرواح من الدنيا حتى تسمع إحدى البشريين: إما أبشر يا عدو الله، إما أبشر يا عدو الله بالنار على أعمالك وعلى تركك للصلوات وعلى لا مبالاتك بغضب رب الأرض والسماوات. إما أبشر يا عدو الله بالنار، أو أبشر يا ولي الله بالجنة. اللهم لا تحرمنا من واسع فضلك. إن أردت حسن الختام فالزم الاستقامة، واعلم أنها أعظم الكرامة. أما قال الله: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة. إياك من التسويف، إياك من طول الأمل، فوالله أكثر بكاء أهل النار من سوف ولعل وعسى. إن كل شيء تفعله باختيارك إلا الموت، كل شيء تفعله باختيارك إلا الموت. سيباغتك، والله ستموت، والله ستموت غدا ستموت، وإن غدا لناظره قريب. إلا الموت فلا خيار لك، ستموت شئت أم أبيت. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا وضعت الجنازة واحتملها الرجال على أعناقهم، إن كانت صالحة قالت: قدموني قدموني، وإن كانت غير صالحة قالت: يا ويلها أين تذهبون بها، يا ويلها أين تذهبون بها. يسمع صوتها كل شيء إلا الإنسان، لو سمعها لصعق. ما لأرواح المؤمنين المطيعين من البشارات عند الموت، والله كم تجد من البشارة عند الموت إذا أطعت الله وكنت ممن يصلي الفجر ويبدأ يومه مع الله. أول بشارة: سلام الله عليه، سلام الله عليك يبلغك إياه ملك الموت، ثم يبشرك ملك الموت بروح وريحان، فتعلم مكانك من الجنة قبل الممات. ثم تتتابع البشارات، فترى ملائكة الرحمة بوجوههم الطيبة، وتخرج هذه الروح بسهولة، ويشهد خروج الروح ملأ من الملائكة، كفن من أكفان الجنة وحنوط من حنوط الجنة، ثم تفوح منه أطيب الروائح، وتناديه الملائكة بأحب الأسماء، ثم يشيعه ملائكة السماء إلى السماء حتى تصل الروح إلى السماء السابعة، ثم تبكي عليه بقاع الأرض، ثم تبكي عليه بقاع الأرض، ثم تبكي عليه بقاع الأرض التي سار ومشى عليها، وتبكي عليه أبواب السماء التي كان يعرج منها عمله الصالح. ثم أعظم الكرامات يوم أن تصل روحه إلى السماء السابعة، ينادي الرحمن: أن صدق عبدي فاكتبوا كتابه في عليين وأعيدوه إلى الأرض، فإني منها خلقتهم، وأعيدوه إلى الأرض فإني منها خلقتهم، وفيها أعيدهم، ومنها أخرجهم تارة أخرى. أما أرواح العصاة والكافرين فحسرات وندامات، حيل بينهم وبين ما يشتهوا، فتتابع الحسرات وتتتابع الندامات. أولها طلب الرجوع فلا يستجاب لهم، حتى إذا جاء أحدهم الموت قال: رب ارجعون. ثم إذا عاين ملك الموت
وملائكة العذاب يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا. فيا حسرتاه يا حسرتاه يا حسرتاه على أحوالهم. يا أيتها النفس الخبيثة كانت في الجسد الخبيث اخرجي ذميمة وأبشري بحميم وغساق وآخر من شكله أزواج تنزع روحه حتى تتقطع العروق والأعصاب ثم تلعنه الملائكة وتغلق دونه أبواب السماء وينادى بأقبح الأسماء وتخرج منه أنتن الروائح ثم ينادي أن كذب فاكتبوا كتابه في سجين في الأرض السفلى. ويا له من سجين ويا له من سجن وحبس ضيق مع حزب الشيطان. فأي خسارة أعظم من هذه الخسارة؟ يرى مقعده من النار ويضيق عليه قبره ويضيق عليه قبره ويضيق عليه قبره ويصيح بأعلى صوته ربي لا تقم الساعة ربي لا تقم الساعة. يقول عبد الله بن العيزار لا بد لابن آدم من بيتين، بيت على ظهر الأرض وبيت في بطن الأرض. فعمد إلى الذي على الأرض فزخرفه وزينه وجعل فيه أبوابا للشمال وأبوابا للجنوب، وضع فيه ما يصلحه لصيفه وشتائه، ثم عمد إلى الذي في بطن الأرض فخربه ودمره. ثم أتى عليه فقال أرأيت هذا البيت الذي أراك قد أصلحته كم ستقيم فيه؟ قال لا أدري. قال فهذا الذي خربته كم ستقيم فيه؟ قال هنا مقامي. قال تقر بهذا؟ قال هنا مقامي. قال تقر بهذا؟ تقر بهذا وتدعي أنك عاقل؟ والله لو علم أهل العافية ما تضمنته القبور من الأجساد البالية لجدوا واجتهدوا في أيامهم الغالية خوفا ليوم تتقلب فيه القلوب والأبصار. تنبه يا أخي، تنبه قبل الموت إن كنت تعقل، فعما قريب للمقابر تحمل. تنبه قبل الموت إن كنت تعقل، فعما قريب للمقابر تحمل. أفق من سكرتك قبل حسرتك وتذكر نزول حفرتك. والله ستبيت في القبر وحدك وسيباشر التراب خدك وستنهش الديدان لحمك وعظمك وستبقى رهين عملك. فاعتبر بمن مات قبلك. آخر الكلام هذه الليلة، إن كان لك قلب، إن كان لك قلب يا أخيتي، آخر الكلام يقول عبد الرحمن بن يزيد وكان له حظ من دين وعقل، قال لبعض أصحابه الغافلين يا ابن فلان الحال التي أنت عليها يا أبا فلان الحال التي أنت عليها، الحال التي أنت عليها أترضاها للموت؟ الحال التي أنت عليها الآن أترضاها للموت؟ قال لا. قال فهل نويت التحويل إلى حال ترضاها للموت؟ قال لا، ما طاقت نفسي إلى ذلك بعد. قال فهل بعد الموت دار فيها معتمل؟ قال لا. قال فهل تأمن أن يأتيك الموت وأنت على هذه الحال؟ قال لا. قال والله ما رأيت عاقلا يرضى بهذه الحال، والله ما رأيت عاقلا يرضى بهذه الحال. بعد عن الله وانصراف للمعاصي والشهوات. أليس هذا هو حالنا؟ نوم عن الصلوات واعتكاف على تضييع الأوقات والمسلسلات والتسوق والقيل والقال وجلسات قسوة القلب. أليس هذا هو حالنا وحال أكثرنا؟ تجر على المعاصي والمنكرات. فيا حسرة على أحوال هؤلاء. سؤال أخير أسألك إياه يا أخي وأسألك أختاه، هل أنت راض عن حالك؟ هل أنت مستعد للموت ولو أتاك اليوم؟ هل أنت مستعد؟ هل أنت مستعد؟ هل أنت مستعد؟ يا غافلا تتمادى، غدا عليك ينادى. خذ الوصية، خذها من سيد المرسلين قبل فوات الأوان، فأنت في زمن الإمكان. خذيها أخيتي، أصلح ما بقي،
يغفر لك ما مضى وما بقي. أصلح ما بقي يغفر لك ما مضى وما بقي. والله ستأخذ بما مضى وما بقى. متى نعرف قيمة الحياة؟ إذا عاينا الموت. يصلون في جامع الراجحي بالرياض صلاة الظهر على قرابة 5 أو 6 أو 7 جنائز، وأحيانا يصلون على 10، والعصر كذلك على 10، أحيانا في اليوم يصلون على 20 جنازة. يقول المؤذن في الشهر أحيانا نصلي على قرابة 600 أو 500 جنازة. هذا في جامع واحد في الرياض، فكيف بالجوامع الباقية بالرياض وفي غير الرياض؟ الموتى بالآلاف، الموتى بالآلاف. والله ستموت، والله ثم إنه والله ستأتي تلك الرسالة إلى أقربائك: فلان يطلبكم الحل، مات. الله الله بالصلاة عليه، فالله الله بالعمل. والله اليوم تذهب أنت تستقطع من راتبك إلى تلك المكاتب، مكاتب الجاليات. غدا والله لن تجد من يستقطع لك. اليوم أنت تأتي تحرك هذه الخطى إلى المسجد اليوم، غدا والله من سيصلي عنك، من سيصوم عنك، من سيحج عنك، من سيقرأ القرآن عنك. اتقوا الله عباد الله، واعتبروا بمن مضى من القرون وانقضى، واخشوا مفاجأة القضاء. الله الله إني لكم من الناصحين، الله الله إني لكم من الناصحين. أقبل على الله بال5 صلوات بدءا بصلاة الفجر. أقبل على الله بالذكر، فإن الذكر يقوي القلوب ويقوي الجوارح. أقبل على الله بقراءة القرآن، أقبل على الله بالصدقات. الله الله يا أخي، بعد هذه الموعظة وبعد هذه الكلمات التي خرجت بدموع، التي خرجت بدموعي لكم من هذا القلب الذي ينبض بمحبتكم، أشهد الله على أني أحبكم في الله. أشهد الله على أني أحبكم في الله، وما جئت من المنطقة الشرقية إلا لأقول إني أحبكم في الله. وأقول لكم الله الله، من كان يحب الله، من كان يحب الله فلن يرضى بغضب الله، من كان يحب الله فلن يرضى بغضب الله في يومه وليله. الله الله بالطاعات والقربات. من أقبل على الله بالذكر والقرآن والصلوات فليبشر بخير، فليبشر بخير، فوالله الذي لا إله غيره إن رحمة الله قريب من المحسنين. إن أحسنت بالصلوات والذكر والقرآن فاعلم أنك ستجد الحياة الطيبة والسعادة الأبدية. كن ممن يتقرب إلى الله عز وجل، كن ممن يتقرب إليه بالقرآن. لا يمر عليك اليوم إلا تقرأ فيه شيئا من كلام الله، لا تمر عليك اللحظات والساعات والدقائق والثواني إلا أن يكون اللسان رطبا بذكر الله. الاستغفار، كثرة الاستغفار أفضل ما نستقبل به رمضان، كثرة الاستغفار. حتى إذا فتحت أبواب الرحمات في رمضان فإذا بالرحمات تتنزل عليك وقد غفر الله لك بكثرة الاستغفار. نستقبل رمضان، نسأل الله يبلغنا وإياكم رمضان بالاستقطاع بالصدقات. يقول الله: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. النور الذي سيجدونه في وجهك إذا غسلوك، وستجده أنت في قبرك إذا أودعوك بهذه الصدقات. لا تتردد يا أخي، والله ما نصحت أحد في الصدقات والاستقطاع الشهري لهذه المكاتب وداوم عليها إلا وجد الصلاح في أبنائه، ووجد السعة في رزقه، ووجد البركة في وقته، ووجد القوة في طاعته. والله الذي لا إله غيره إن ثمرتها وأثرها عظيم، لا يصدقه إلا من ذاقه وجربه. لا تتردد، استقطع من راتبك 100 ريال 1000 ريال، والله لا شيء في البركة من الله. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء. نحن وإياكم نشتري البركة من الله عز وجل بدراهم معدودة ندفعها لله عز وجل.
ونشتري بها رحمة الله عز وجل. فالله أحبتي في الله، لا تتردد ولا تسوف. الله أخيتي، كوني قريبة من الله بالطاعات والقربات، كوني قريبة من الله بالصلوات والذكر والقرآن والابتعاد عن المعاصي. ما أهلك الكثير من النساء إلا المعاصي. الله بالحجاب، الله باللباس الساتر، الله بالحياء من الله، الله بمراقبة الله، الله بقراءة القرآن، الله ليكن همك في كل يوم إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. اللهم أعنا على الموت وسكراته والقبر وظلماته ويوم القيامة وكرباته. اللهم امن علينا بتوبة نصوح قبل الموت، وبشهادة عند الموت، وبرحمة بعد الموت. اللهم اجعلنا من التوابين، واجعلنا من المتطهرين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اجعلنا يا ربنا من الراشدين. اللهم اجعل خير عملنا خواتمه، وخير أيامنا يوم نلقاك. اللهم اجعل خير أيامنا يوم نلقاك. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. اغفر لموتانا وموتى المسلمين، اغفر لموتانا وموتى المسلمين. اللهم نور على أهل القبور قبورهم، اللهم نور على أهل القبور قبورهم، اللهم نور عليهم قبورهم. اغفر لهم وارحمهم ويسر أمورهم. اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه تحت التراب وحدنا. لا تحرمنا خير ما عندك بأسوأ ما عندنا يا حي يا قيوم. اغفر لوالدينا ووالدي والدينا ولكل من له حق علينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم آمنا في هذا الوطن المبارك، اللهم آمنا في أوطاننا يا أرحم الراحمين. اللهم لا تجعل للمغرضين والحاسدين علينا سبيلا. اللهم انصر من نصر الدين، واخذل من خذل عبادك الموحدين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين الذين يجاهدون في سبيلك. اللهم انصرهم في الشام، اللهم كن معهم في الشام مؤيدا ونصيرا. اللهم ارحم ضعفهم، اللهم اجبر كسيرهم، اللهم ارحم موتاهم، اللهم اقبل شهداءهم. اللهم كن لإخواننا في الشام، اللهم كن معهم مؤيدا ونصيرا. اللهم عجل بنصرهم، اللهم عجل بنصرهم. اللهم عليك بطاغية الشام، اللهم عليك به، اللهم عليك به ومن أعانه. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم عجل بهلاكهم. اللهم إن كان هذا الخبيث أرانا قوته في الضعفاء، فاللهم أرنا فيه قوتك يا جبار السماوات والأرض. اللهم أرنا فيه قوتك، اللهم أرنا فيه قوتك. اللهم أهلكه عاجلا غير آجل. اللهم عجل بهلاكه، اللهم عجل بهلاكه، اللهم عجل بهلاكه. اللهم إنك تراه قد تجبر وطغى وأفسد يا قوي يا جبار. اللهم يا قوي يا من لا يقوى عليه أحد، يا قدير يا من لا يقدر عليه أحد. اللهم عليك به ومن أعانه من حزب الشيطان. اللهم عليك بهم، اللهم عليك بهم، اللهم عليك بهم. اللهم ارحم إخواننا في العراق، ارحمهم في مالي، ارحمهم في بورما. اللهم كن معهم مؤيدا ونصيرا. اللهم ارحم ضعفهم، اللهم ارحمهم في فلسطين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وحد كلمة المسلمين في مصر. اللهم ازرع الإيمان في قلوبهم وانشر بينهم الأمن والأمان يا ذا الجلال والإكرام. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. نستغفر الله العظيم، نستغفر الله العظيم، نستغفر الله العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وأشكر الإخوة الذين قاموا على هذا الملتقى والإخوة القائمين على هذا المكتب المبارك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الدعوية سياحية دعوية حيوية نوعية، سياحية دعوية حيوية نوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. هي للأسرة كالشمعة تجمعكم أجمل جمعة، يا من ترجون المتعة
ببرامج إسلامية جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي واللهو بغير ضياع ومعارض إبداعية جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي واللهو بغير ضياع ومعارض إبداعية أبهى الدعوية خيمة أبهى الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية خيمة أبهى الدعوية تدعوكم